صباح الخير. حلقة جديدة من مجرد فكرة. الحلقة ديال اليوم حول التلفزيون والسينما. علاش التلفزيون والسينما؟ لأنهم ولاو اليوم جوج، وبالخصوص التلفزيون بالطبع، من أكبر المتدخلين في التربية، في التنشئة، في المواقف والأفكار اللي عند الناس، في المعرفة ديالهم، وأكثر من هذا الشيء في ردود فعلهم وفي سلوكهم. وحنا كنشوفوا على أن اليوم شبكة التواصل الاجتماعي على سبيل المثال، اللي هي جزء من الإعلام ككل، كتلعب واحد الدور كبير جدا في الحياة حتى السياسية. التلفزيون والسينما. نبداو بسؤال بسيط في الأول: شنو هو التلفزيون وشنو هي السينما؟ التلفزيون والسينما كيدخلوا ضمن وسائل التواصل الجماهيري وصناعة الثقافة والفن، ولكن التلفزيون بصفة خاصة كيتميز بأنه هو الوسيلة اللي في يد مؤسسات معينة من أجل القيام بوظيفة عندها 3 ديال الأبعاد. في أبسط الأمور اللي يمكن نفهمها، هو أداة للإخبار، أداة للتثقيف، وأداة للتسلية. لاحظوا أن إلا جمعنا هادو بثلاثة، التلفزيون كيخبرك، التلفزيون كيتثقفك، التلفزيون كيسليك، كيرفه عليك. ولكن هادو بثلاثة عندهم تأثير مباشر على كيفاش كتفكر، كيفاش غتصرف، كيفاش غتلبس، كيفاش غتاكل، وكيفاش غادي تكون رأيك من الحياة الجماعية، يعني من البلاد ككل، مجتمع شنو كاين وشنو كيدار فيه، في الاقتصاد، في السياسة، في الثقافة، في الاجتماع إلى آخره. مزيان. هذا معناه على أن التلفزيون ماشي لعب. ديك الطريقة باش يلاه كندخلوا وكنشعلوه وكنعتبروا بأن أجي نتفرجوا، أجي نشعلوا التلفزيون ونحطوا شنو ناكلوا وشنو كذا ونتفرجوا وكيف ما كان. الطريقه باش كنقلبوا ما بين القنوات ونقلبوا على فاش غنتفرجوا ونختاروا هذه على هذه، كتكون مخاضعه حتى لشي مقياس واضح. الوالدين فرق كبير ما بين اللي كيوعى بان التلفزيون عنده في الدار راه شي حاجه اللي كتدخل له حتى في شغله هو، يعني في الطريقه باش كيسير دارو كيربي ولادو، وبالتالي راه خصو يتعامل مع التلفزيون من منطلق ديال انه راه شخص آخر معنا في الدار، وربما عنده قدرة على التأثير أكثر من اللي عندنا حنايا. وبالتالي خصنا نكونوا كنعرفوا فوقاش غنشعلوه وعلاش غنشعلوه واشنو غادي نشوفوا فيه وشنو غنخليو ولادنا يشوفوا فيه. وكل وقت وقته، 2 و3 و4 والخميس خاصنا نشوفوا حوايج معينين وواحد الوقت محدود جدا وربما كاع ما نهضروش معاه. ونهاية الأسبوع اللي هي العطلة ربما خصنا نتصرفوا بطريقة أخرى، لأن كنكونوا خدمنا ونتشنا وعراقينا ونضابطنا وضبطنا وقت الفياق ووقت النعاس، لأننا متبوعين بواجبات وبمسؤوليات، وبالتالي من حقنا أننا نتسلاو، نرفوا على نفسنا، نتفرجوا. لكن حتى ذاك التفرج حنا غادي نجولو حتى هو راه فيه ما فيه. ما كاينش شي حاجة اللي كتفرج فيها غير هكا اللي كيبغي يضحكك أو لا يعاود لك حكاية كما بغات تكون درامية ولا فكاهية، ولا اللي كيجي هكا يعطيك الأخبار. كاين 1000 خبر في ذاك النهار، ولكن هو كيختار يقول لك غير 10 الأخبار، وبين دوك 10 الأخبار كيختار شنو الخبر اللي مهم غيقولوا لك هو الأول، لا على المستوى الدولي على المستوى الوطني. والطريقة باش كيهضر يقول لك ذاك الخبر اش من أفعال كيصاوب، اش من صيغة باش تيقدم لك الخبر، بالصيغة ديال اللي غادي تخليك أنك هذاك الخبر تاخذ شي موقف من شي حد ولا من شي حاجه ولا من شي مؤسسه، او الطريقه اللي غتخليك تقدم لك داك الخبر بالطريقه اللي غادي تخليك تبغي داك الحدث اللي وقع او داك اللي مور داك الحدث. هاد الاشياء ما يمكنناش ندخلوا الامثله كثيره عليها ربما مستقبلا، ولكن هذا التلفزيون حنا غير في اطار اعاده النظر في اللي كنعتبروه يقين واننا كنعرفوا. حتى بزاف الناس كيعتبروا التلفزيون راه التلفزيون في الدار حنا كنتفرجوا في التلفزيون وصافي، ولكن ما بين تفرج في البي بي سي وما بين الام بي سي فرق شاسع جدا
ماشي غير لانهم هما مختلفين، لا، كل حاجه لمن كتنتمي وداك اللي كتنتمي له كمؤسسه ولا كدوله ولا كمجتمع ولا كشركه، شنو اغراضه، شنو اهدافه، شنو قوته، شنو ميولاته السياسيه، شنو انتماءه الثقافي واللغوي. طبعا هذا غادي ياثر عليك بشكل او باخر، لان راه غير نعرفوا ما كاينش اللي كيدير الحرفه ديال التلفزيون، والتلفزيون راه ماشي هو اللي كيخطبوا فيه ولا اللي كيهضروا، راه هو مواليه، لان مواليه ماشي غير كيشريو دوك البلايص والكاميرات والاناره وتيخدموا المخرجين والتقنيين والصحفيين، لا، راه تيكونوا باغيين شي حاجه من داك التلفزيون. هاد الحاجه اللي باغيين هي اللي باغيينها سياسيا وثقافيا واقتصاديا، كنسميوها ايديولوجيا بصفه عامه. بالتالي فاش تكون كتفرج في اي تلفزيون خصك تكون واعي بانك كتفرج في التلفزيون ديال شي حد اللي باغي شي حوايج، اللي عنده شي موقف، اللي عنده شي اراء، ماشي بحال التلفزيون الوطني ديالك. وحتى التلفزيون الوطني ديالك ما بين واش ديال الدوله ولا ديال الشركات، تعرف كل واحد. هذا زائد مساله اخيره وجد مهمه في اطار اعاده التفكير واعاده النظر والتقلاب على شي حويجات اللي يخليونا نفهموا اكثر ونجددوا ونطوروا مواقفنا وارائنا واحكامنا، هي انه كلهم التلفزيونات العالم يكلفون الملايير او على الاقل مئات الملايين من اجل تسييرهم وتدبيرهم، وهاد الفلوس خصهم يردوهم، بمعنى خصهم يكونوا ماديا مسلكين راسهم، ماشي مفلسين، ماشي حقين عجز كبير. وباش يربحوا الفلوس كاين السوق اللي كيخدموا فيها. هذا السوق شكون اللي فيها الناس، وهذوك الناس كيشريو عن طريق انه كيتفرجوا. شحال ما كان التلفزيون عنده الملايين ديال المشاهدين، شحال ما الناس ديال الشركات الكبيره اللي كتبيع الصابون والزيت والطوموبيل والدار وما عرفتي شنو كتجي عندهم كتعطيهم يديروا الاشهار، وبالتالي كتخلصهم بالفلوس كبار. اذا التلفزيون كيبغي يتفرجوا فيه الاغلبيه ديال الناس، ولكن فاش كيبغي يتفرجوا فيه الاغلبيه ديال الناس، هذا معناه على ان البرامج اللي كيدير كيحاول ما امكن تكون غاديه مع الذوق ديال الاغلبيه. غير الا مشينا مع الذوق ديال الاغلبيه غنساو الوظيفه الاساسيه ديال التلفزيون، هي ان مهمته انه يخبر ويثقف ويسلي، ولكن يخبر ويثقف ويسلي مع انه يراعي مصلحه البلاد، مصلحه الناس، وعيهم، مستواهم، ويمشي مع مشروع اخر كديروا الدوله وباغيه المجتمع هو التقدم. والاغلبيه ديال الناس في الغالب في البلدان كلها كتكون واحد الناس اللي كتشوف غير حد هنا. شحال ما رضخنا المطالب الاغلبيه، شحال ما كنبقاو نشجعوا غير داكشي اللي كيعاود ينتج لنا غير اللي كاين، في حين ان التطور والتقدم خصو يفتح لنا الباب لاننا نكونوا كنزيدوا نطلعوا. باش نزيدوا نطلعوا يعني خصنا نكونوا كنزيدوا نقلبوا على الجديد وعلى الاهم وعلى الاعمق وعلى الانسب. هذا الجديد كيقتضي الابداع والابتكار، والابداع والابتكار كيقتضي اننا نخلخلوا نزعزعوا، ما نبقاوش تابعين ديما غير داكشي اللي كاين ومستهلك ولا بايخ. باش كنديروا الثقافه مثلا، برامج الثقافه الحواريه او غير الحواريه، نقدو نجيبوا شويه الناس اللي غير كيضحكوا الناس تيهضروا كلام سطحي، او الناس اللي نرجسيين تيهضروا على راسهم بزاف، او الناس، ولكن خصنا نديروا برامج عاوتاني اللي مستواها راقي، اللي كتوعي الناس بانه راه داكشي اللي كتشوف ماشي بالضروره هو الحقيقه. راه مور داكشي اللي كتشوف انت غير بعينك العاديه كاين شي حوايج اخرين، هذا اللي كيفكوا التفكير، نمشيو لما هو ابعد من ما ندركه حسيا فقط. نفس الشيء فاش كنديروا افلام سينمائيه في التلفزيون، ولا نديروا سيت كومات، ولا نديروا مسلسلات، قدو نديروا حوايج ايها الناس كيضحكوا كيبكيو وتيعاودوا للناس غير داكشي اللي كيقولوه كل نهار في القهوه وعلى الرصيف وفي السوق وفي الحمام وفي ما عرفتي شنو. ولكن الا كنا كنديروا غير هادشي كيولي التلفزيون كيزيد يبرك على المجتمع باش يرجع للور،
وباش يبقى ديما كيعاود غير داكشي اللي كيدير. وبما انه كيأثر على الدراري وعلى المراهقين وعلى الامهات وعلى الناس اللي جالسين في الدار وحتى على اللي ما جالسينش في الدار واللي كيقتصروا على الجريده وعلى التلفزيون وعلى العناوين الكبرى وعلى قنوات الاخبار باش يعتبروا راسهم تيعرفوا، كيولي واحد الناس اللي كيجتروا راسهم وكيعاودوا راسهم، وهما اللي مع المده كيوليو ضد التطور، ضد اعاده النظر، ضد الجديد، ضد الجريء، ضد اللي غادي تيشكل لنا كيف قلنا من قبل القاطره اللي كتجر التران وتجري به نحو المستقبل. شنو هو المستقبل؟ هو الحوايج اللي ما كنعرفوهمش، هو الحوايج اللي جداد اللي ما كناش كنزعموا. عندنا الجرأة، عندنا العقلية المغامرة المحسوبة طبعا ماشي المتهورة، باش نقلبوا على جديد دائما، بحال اللي كيديروا العلماء في البحث العلمي، بحال اللي كيديروا الفنانة الكبار التجريبيين من مخرجين ومسرحيين ورسامين وروائيين وشعراء وموسيقيين وغيرهم. إلا كنا بحال عندنا حنا دابا كنلاحظوا مثلا على ان الاغلبيه الساحقه عندنا ديال المبدعين اللي كيدوزوا في التلفزيون بين مزدوجتين هما ناس اللي كيكتسبوا شهره لانهم كيغنيو في علا بالليل وفي الاعراس الكبرى ويعيدون انتاج اغاني الكبار. وما تقولوا ليش بان اي واحد كيقلد ام كلثوم ولا عبد الحليم حافظ ولا احمد البيضاوي ولا محمد عبد الوهاب ولا فيروز راه غادي يوصل للمستوى، او اي واحد في الرسم او في السينما او في غيره كيقلد الكبار ديال هذا الميدان راه غادي لان التقليد ما كاينش. كالتقليد هو بحال الدراري الصغار في الاول كيقلدوا الكبار باش يتعلموا باش يستقلوا شخصيتهم، اللي كيبقى حبيس التقليد ولو اتقنه الى اقصى درجه كيبقى مقلد انتهى الامر، وكيبقى معيد لانتاج القديم كتقدمش للمجتمع تاعنا. والتلفزيون اللي خاضع لهذا المنطق باش يربح اكثر وباش يرضي العامه الناس اللي ما عندهاش الاليات والقدرات ديال تزيد القدام لا يخدم المجتمع في شيء، بل يكون اداه لتكريس ما هو دائم في كل شيء. هذا الشيء في كل شيء، في كل ما ياتينا به، ولو ادعى بانه ياتينا بالمحللين والخبراء ورؤساء ومدراء مراكز الدراسات ما عرفتش شنو ولا شي حاجه. راه العبره ما بالالقاب، ما بالجرافاتات، ما بالدبلومات، العبره بالافكار وبالقدره على تجاوز المألوف. التلفزيون وظيفته ثلاثيه، يشتغل انطلاقا من الاهداف المرسومه له سواء كان ديال الخواص او ديال الدوله. وبعباره بسيطه جدا، قول لي وريني تلفزيونك نقول لك شكون انت. السينما تختلف عن التلفزيون، تختلف عنه كثيرا. التلفزيون هو واحد الحاجه اللي كتبهرك بحال الفو دارتيفيس وكتمسح لك داكشي اللي دوزت. نعطيكم مثال بسيط جدا، كنبداو في الاخبار ويمكن نقولوا شي خبر اللي كيأثر قومي وطني الى اخره، الفلسطينيين تقتل منهم ما عرفتش شنو كذا الى اخره، وقعت حادثه مات قدا وقدا الى اخره، وهذا كي نتيجه لانعدام التجهيزات وكذا. مباشره من بعدها الاخبار ديال الكره وديال الموضه كتمسح لك داكشي كله اللي مشى. في السينما معناها الرقي، وهذا موضوع شائك وجد جد استراتيجي ومهم سنخصص له حلقات متتاليه بوحدها بعيدا عن الكلام الخاوي حول السينما. السينما ارقى لان الا كان التلفزيون كيبهر وكيدهش ولكن في نفس الوقت دغيا داك الادهاش ديالو والتاثير ديالو القوي كيطير بحال المكياج. السينما تبصم، تعرف شي حاجه اللي كتبصمك اذا شاهدت فيلما من كبريات من الافلام ديال الكبار فانت لن تنساه حياتك كامله. اولا لانه تيقعدك ساعه ونص على الاقل كامله وبهدوء وبشويه وبايقاع. ديك الساعه ونص كيحفر في دماغك وفي مشاعرك وفي عواطفك مواقف وافكار لا يمكن ان تنساها على الاطلاق. هذاك الشيء علاش كاينه واحد الجائزه راه العالم كله كيهضر عليها ولكن ما تعرفوش علاش دارت، هي الاوسكار.
في القانون الأكاديمية ديال الأوسكار، في التعريف ديال الأوسكار تيقولوا هي جائزة التي يمنحها الدولة الأمريكية والشعب الأمريكي والمبدعين الأمريكيين وممثلين من خلال اللجان فيها المئات ديال الناس من مختلف أنحاء العالم كخبراء متعددي اللغات والأذواق والتجربة والثقافات، لكل الأفلام التي تطبع التاريخ الأمريكي والمجتمع الأمريكي وتظل قابعة إلى الأبد في ذاكرته الجماعية وفي تاريخه المشرق. السينما شي حاجة أخرى كنتمنى أنكم تنتبهوا، لأن فاش كتجلس قدام التلفزيون وكتحط ولادك قدام التلفزيون راك تتجلس قدام شي حاجة اللي ما معها شيء اللعب، لأنها تخاطب عقلك وذهنك، وداخل هذا العقل وهذا الذهن كتخاطب الجزء اللي ما كتحكمش فيه أكثر كاع، اللاوعي. دابا نوليو لهذا الشيء نفصلوا فيه أكثر. إلى اللقاء في مجرد فكرة قادمة إن شاء الله. طاب يومكم.